أن بعد قصة أصحاب الكهف ذكر الله تبارك وتعالى قصة طغيان حب المال في القلب، قصة صاحب الجنتين، وهذه تمثل طغيان حب المال في القلب. وأنا أقول طغيان حب المال لماذا؟ لأن حب المال في القلب فطرة في النفس البشرية، فالنفس تحب المال، لكن ما يريد الله تبارك وتعالى منك أن يطغى حبك للمال على حبك للعطاء وعلى حبك لما ينبغي أن تكون عليه من خير لله تبارك وتعالى. إذن أول ما يعيق العقيدة الصحيحة ويبعدك عن طاعة الله تبارك وتعالى إنما هو طغيان حب المال في القلب. ثم بعد ذلك الاغترار بالحياة الدنيا، ولذا ذكر الله تبارك وتعالى آية كريمة في قوله تعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. ولو تدبرنا سويا تلك الآية الكريمة نجد أن الحق تبارك وتعالى حذف مراحل متعددة في الحياة. فبعد أن ذكر أن الماء اختلط به نبات الأرض ذكر بعدها مباشرة فأصبح هشيما. فأصبح هشيما هذه آخر مرحلة في النبات، هناك مراحل أخرى ينبغي أن تكون. فبعد أن اختلط الماء بنبات الأرض أمامنا مراحل، فنبت أول مرحلة مرحلة الإنبات، ثم اخضر فازهر فأثمر فاصفر فأصبح حصيدا فأصبح حطاما فأصبح هشيما. يعني فأصبح هشيما هي المرحلة الثامنة. الله تبارك وتعالى طوى جميع المراحل ليقول لك احذف كل تلك المراحل، فالدنيا سرعان ما تنتهي، سرعان ما تزول. ولذلك قال فأصبح هشيما. هشيما بمعنى أن النبات أصبح يابسا محطما مقطعا قطعا صغيرة لدرجة أنه تفتت حتى تذروه الرياح. أدي معنى فأصبح هشيما تذروه الرياح. ولذلك ختم الله تبارك وتعالى الآية الكريمة بقوله: وكان الله على كل شيء مقتدرا. مقتدر أسلوب الافتعال وصيغة الافتعال في القرآن، هذه تدل على كمال الوصف، بمعنى أن مقتدر أبلغ وأدق من قدير. مقتدر يعني كامل القدرة، ولذلك لا ترد مقتدر إلا في المواضع التي تكون قدرة الله
شيخنا بارك الله فيكم الصوت بارك الله مايكه ربما سقط. والمرة الثانية وردت في فرعون وآله. قال الله تعالى: ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. لأن كان أخذ عزيز مقتدر فوق مستوى العقول. لو قيل لأحد الناس وقتها إن الله سيغرق فرعون، وأن الطفل الذي كان ينتظره ويخاف منه وكان يذبح الأطفال حتى لا يصل إليه هذا الطفل هو الذي رباه وهو الذي أطعمه وهو الذي كان يداعبه، يعني هو يخاف كل الأطفال، لكن قدرة الله تبارك وتعالى جعلته يربي الطفل الذي سيطيح بملكه. ولذلك قال الله تعالى: فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. ثم بعد ذلك قال الله تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. صيغة مقتدر مفتعل لم ترد في القرآن إلا 3 مرات، وترد في المواضع التي تكون كمال قدرة الله واضحة فيها جلية، حتى إنها تكاد تكون فوق مستوى العقل. لأنك لو قرأت تلك الآية التي معنا في سورة الكهف ووجدت أن الله حذف كل تلك المراحل، ستقول: أين ذهبت تلك المراحل؟ كذلك في أخذ فرعون وآله، عندما ذكر الله قوله: فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. وفي نفس الوقت الله تبارك وتعالى ينعم أهل النعيم في الجنة ويذكر أنهم في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إذن هناك أسباب هي التي تجعل الإنسان ينحرف عن العقيدة الصحيحة وينحرف عن طاعته لله تبارك وتعالى. أولها طغيان حب المال في القلب، زيادة حب المال في القلب، أنه يجعل المال غاية وليس وسيلة. رقم 2 أنه يغتر بالحياة الدنيا. الأمر الثالث أنه يتخذ الشيطان وليا من دون الله. ولذلك ذكر الله تعالى في سورة الكهف آية كريمة تتحدث عن قصة آدم مع إبليس اللعين، وهي آية وحيدة في سورة الكهف وردت في تلك القصة، ومع ذلك تجد الحق تبارك وتعالى قد أخبر في تلك الآية ما لا يخبره في المواضع الأخرى التي تحدث فيها كثيرا القصة. يعني عندما يكرر القصة فإنما يكررها لحكمة، ولذلك هذه آية وحيدة، ومع ذلك ذكر الله فيها ما لم يذكره في المواضع الأخرى.
حيث ذكر أن إبليس كان من الجن. لم يخبر الله تبارك وتعالى في أي سورة أخرى أو في أي موضع آخر أن إبليس كان من الجن إلا في هذا الموضع. وهذا من دقة التعبير القرآني، إعجاز القرآن. إذن الله تبارك وتعالى يعني يعلمنا كيف نبني شخصية أولادنا. ولعل، يقول بعض العلماء، ولعل هذا هو السر في أن قراءة سورة الكهف هي نور ما بين السماوات والأرض عندما يقرأها الإنسان، ويستمر النور طيلة الأسبوع. إذن تلك السورة الكريمة توقفت وقفات تدبرية مع قوله تعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. وتوقفنا عند قوله: ولم يجعل له عوجا. لم يجعل له عوجا. ما المقصود بالعوج المنفي هنا؟ ما معنى ولم يجعل له عوجا إذا أردت أن أتدبر تلك الجملة؟ المقصود أنه لم يجعل لمدلولات كلامه تناقضا ولا اضطرابا في الأسلوب، بل إن كل كلمة في موضعها وضعت لحكمة، فلم يجعل لهذا القرآن العوج الذي يعرفه الناس. وأراد الله تبارك وتعالى إبطال ما يرميه به المشركون من قولهم: إن هذا إلا إفك افتراه، وهم أساطير الأولين، إلى آخر ما قالوا، كما نعلم. وذكر الله ذلك في كتابه، يعني في كتابه الكريم في سورة الفرقان: وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخر. ماشي. ادعاؤهم هذا الله ينفيه في قوله: ولم يجعل له عوجا. ماشي. ولم يجعل له عوجا. تعالوا نتوقف مع قوله تعالى: وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه. ما الآية التي قبل تلك الآية في سورة الفرقان؟ الآية التي قبلها: واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا. عطف عليها قوله تعالى: وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه. طيب، أما كان من مقتضى الظاهر أن يجعل تلك الجملة يذكرها بالضمير، يعني كما قال واتخذوا في الآية السابقة؟ أما كان ينبغي أن يقول هنا: وقالوا إن هذا إلا إفك افترى؟ وقالوا إن هذا، نعم، لكن الله تبارك وتعالى ذكر وصفا للقائل: وقال الذي كفروا. طيب، إذا
إذا كان ولا بد سيذكر وصفا للقائل. لماذا أتى باسم الموصول وأتى بصلة الصلة بجملة الصلة بعده وهي جملة كفروا هنا، ولم يقل وقال الكافرون؟ خلي بالك، من أساليب التدبر ينبغي أن تعرفها في القرآن، ومن قواعد التدبر التي ينبغي أن نعرفها في القرآن التعبير بالاسم الموصول يتطلب جملة بعد الاسم الموصول تسمى صلة الموصول. الاسم الموصول اللي هو الذي والتي والذين إلى آخره. صلة الموصول تدل على تمكن تلك الصفة في هؤلاء، تمكن صفة الكفر فيهم. يعني عندما أقول وقال الذين كفروا، الأسلوب يختلف عن قولي وقال الكافرون. الذين كفروا تمكنت منهم، ماشي. هذا هو السر في التعبير بالاسم الموصول، حتى يفيد تمكن جملة الصلة من الاسم الموصول. وكان إبراز صفة القائل لماذا؟ ماذا قال الله وقال الذين كفروا؟ لأن إبراز صفة القائل تدل على المقول. تعرفون هذا؟ أن ذكر صفة القائل تجعلني أحكم على المقول من خلال صفته. يعني عندما أقول قال لي فلان الصادق، أعلم أن المقول صدق. المقول يعني الكلام الذي قاله. طيب لو قلت قال لي فلان الكاذب، حكمت على المقول قبل أن يقوله، لأني عرفت أن المقول سيكون كذبا، لأن الذي قال لي صفته الكذب. قال لي فلان الفاسق، تبقى القاعدة هذه معناها ايه يا جماعة؟ إظهار صفة القائل تدل على المقول قبل أن يقال. واضح الكلام ولا صعب أحتاج أوضح؟ يا جماعة أحد يرد علي؟ واضح كده؟ نعم. طيب، ولذلك ذكر الله صفة القائل هنا وقال الذين كفروا، لم يقل وقولوا. طيب ولماذا عبر بالاسم حتى يفيد أن صفة جملة الموصول تمكنت تمكنا تاما منه. هذه معنى وقال الذين كفروا. إن هذا يقصدون القرآن الكريم إلا إفك افتراه. إفك افتراه. ما الإفك وما الافتراء يا جماعة؟ ما الإفك وما الافتراء؟ نعم، ذكر الله تبارك وتعالى بعض
بعض الألفاظ الدالة على الكذب، لكن بين كل كلمة وأخرى فرق دقيق ينبغي أن نعرفه. فذكر الكذب في القرآن: إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. وذكر الإفك كما ذكره ها هنا، وذكر الافتراء، وذكر المرية، وذكر البهتان. يبقى أنا عندي الكذب إخبار بغير الحقيقة والواقع. الكذب إخبار بغير الحقيقة والواقع. أقول لك الشيخ لم يحضر اليوم وهو قد حضر، فأنا أخبرتك بغير الحقيقة والواقع، فهذا كذب. ماشي؟ طيب، الافتراء هو الإفك. الإفك أصله من أفك بمعنى قلب، فالإفك فيه معنى القلب، ومعنى القلب يعني أن هناك قلبا للحقائق، أن هناك قلبا للحقائق. ولذلك الإفك هو كذب بتغيير الحقيقة والواقع. يعني يكون للأمر حقيقة، لكن الذي يكذب يغير تلك حقيقة ويغير هذا الواقع. ماشي؟ يبقى الإفك كذب بغير الحقيقة والواقع. نعم، غير الحقيقة وغير الواقع. يعني واحد يقول: أنا زرت فلانا بالأمس. هو نعم زاره، وتكلمنا في شأن محاضرة التدبر. نعم، تكلموا في شأن محاضرة التدبر، لكنه يقول لي أن فلانا الذي زرته قال لي إن فلانا لا يفهم شيئا. خلي بالكم، هو زاره، نعم زاره، تكلموا في كذا، نعم تكلموا في كذا، لكن هل قال الأخ إن فلانا لا يفهم شيئا؟ لا، لم يقل هذا، لكنه استغل الحقيقة والواقع وأخذها وقلبها. ولذلك كما قلت إن الإفك هو قلب للحقيقة والواقع. ولذلك سمى الله قرى قوم لوط المؤتفكة، يعني المقلبة. والحادثة التي وقعت لأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، وقد برأها الله تبارك وتعالى في وحي يتلى إلى ما شاء الله، قال: إن الذين جاءوا بالإفك. لما سماه الله إفكا؟ لأن فيه قلبا للحقيقة والواقع. فأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها تخلفت عن الركب ولا ما تخلفت؟ تخلفت. ركبت ناقة صفوان بن المعطل ولا ما ركبت؟ ركبت. فأخذ ذلك المنافق
وبدأوا يبثون الشائعات. إذن الإفك هو كذب لكنه بقلب الحقيقة واقع. طيب، الافتراء اختلاق واقعة لم تحدث في الأصل، هذا هو الافتراء. فالافتراء اختلاق كلام لم يحدث. طيب، سأسألكم سؤالا: إذا كان الإفك بتغيير الحقيقة والواقع ولذلك قالوا إنه أقبح وأبشع أنواع الكذب، فلماذا أطلقوا على الإفك افتراء مرة أخرى؟ يعني عندما نعتوا القرآن بأنه إفك، أما كان يكفيهم هذا؟ لأنه يعني صفة أقوى، الإفك أقوى، فلماذا قالوا افتراه؟ هو الإفك لو قالوا إن القرآن إفك وسكتوا لكان إقرار منهم بأن القرآن له حقيقة وواقع، يعني أن الله أنزل القرآن على محمد صلى الله عليه وسلم، إلا أن الذي غيره. لو قالوا إفك وسكتوا، لكنهم نعتوه بالافتراء، يعني هو إفك قدموه لأنه أقبح وأبشع أنواع الكذب، وفي نفس الوقت نعتوه بأنه افتراه. أدي الإفك والافتراء والكذب. والبهتان أن تصف إنسانا بما ليس فيه، تصف موصوف بما ليس فيه، هذا هو البهتان. إذن الله تبارك وتعالى نفى زعمهم في القرآن بأنه إفك وأنه كلام ساحر وأنه كلام شاعر بقوله ولم يجعل له عوجا. يبقى أراد الله من تلك الجملة إبطال زعمهم وكلامهم في القرآن، ماشي، وأراد أن يثبت أن القرآن لا عوج فيه. لا عوج فيه يعني لا تناقض فيه، لا اختلال فيه، لا خلل فيه. فالقرآن الكريم كلام الله تعالى حاضر، كلام الله تعالى. وقال الله في آية أخرى: أفلا يتدبرون القرآن لو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. خليني أعيد لكم لماذا جمع الله بين الإفك والافتراء. هم يريدون أن يصفوا القرآن بأنه مفترى، لأن الافتراء عندهم أقوى، يعني أنه ليس فيه أدنى حقيقة. فالقرآن افتراء من عند محمد، كأنه هو الذي كتبه وألفه وقاله، وليس وحيا من عند الله. هذا ما يريدون أن يصلوا إليه، لكنهم يريدون أن يلبسوه بأبشع وأقبح أنواع الكذب اللي هو الإفك، فقدموا كلمة إفك ليقولوا أن القرآن الكريم يمتلئ بالكذب وبالأكاذيب،
لكن خافوا أن يفهم أن فيه حقيقة ما، لأن الإفك فيه حقيقة لكنها قلبت وغيرت، فهم أرادوا أن يجمعوا بين أمرين، أن يجمعوا بين كونه إفكا بمعنى أنه فيه أقبح وأبشع أنواع الكذب، وفي نفس الوقت أنه مفترى. هذا ما أرادوا أن يقولوه والله أعلم. الله تبارك وتعالى نفى العوج عن القرآن بمعنى أن القرآن لا اختلاف فيه، وأن القرآن لا اضطراب فيه ولا تناقض فيه، بل إن القرآن الكريم وحي من عند الله تبارك وتعالى، وواضح معناه جلي كما ذكر الله تعالى. الله تبارك وتعالى في قوله ولم يجعل له عوجا، لماذا جعل التعدي إلى العوج هنا بالله؟ يعني لماذا قال ولم يجعل له ولم يقل ولم يجعل فيه؟ لأن العوج يكون في الشيء، ماشي، لكن خلي بالك كلمة عوج فيها خلاف كبير بين أهل اللغة، لأن العوج منه ما هو معنوي ومنه ما هو حسي. فيه عوج معنوي، العوج المعنوي هو ما يلاحظ في الكلام، يعني أنا أقول إن في كلام فلان عوجا، ده عوج معنوي. لكن عندما أقول إن في شارعنا عوجا، العوج في الشارع عوج حسي ملموس، أرى اعوجاجا في الشارع أو في بيتنا أو في أي شيء حسي أرى فيه عوجا. فاختلف أهل اللغة في كلمة عوج بين العوج والعوج، فمنهم من يرى أن العوج بالفتح يكون في المعنوي والعوج في الحسي، ومنهم من يرى العكس. فلأنها مسألة خلاف بين أهل اللغة ما أنزل الله القراءتين في كلمة عوج، بل أنزل قراءة واحدة بكسر العين باتفاق جميع القراء، وجعل الدلالة على العوج المعنوي بالتعدي إلى العوج بحرف الجر اللا، يعني ولم يجعل له عوجا دلالة على أن العوج المراد هنا هو العوج المعنوي، وجعل فالجر في حرف الظرفية يدل على العوج الحسي، لأن في لها علاقة بالأجسام أكثر. ولذلك قال الله تعالى ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى لا ترى فيها عوجا، ما قال لها، لأن العوج في الجبال حسي. إذا أراد الله أن يتحدث عن العوج الحسي يأتي بحرف الظرفية فيه، وإذا أراد أن يتحدث عن العوج المعنوي يأتي بالله. يبقى ولم يجعل له عوجا، أي ولم يجعل للقرآن، وأتى اللام لماذا؟
لأنه يريد العوج المعنوي، فلم يجعل له اختلافا ولا اضطرابا ولا تناقضا. وقال الله في آية أخرى: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. خلي بالكم، ألا كثيرا قيد لكلمة اختلافا، تقييد. لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. هل كثيرا تصلح أن تكون قيدا لكلمة اختلافا؟ ولماذا؟ نعم، لا تصلح أن تكون قيدا، لأنها لو كانت قيدا إذا معناها أنه طالما من عند الله ففيه اختلاف قليل. يعني إذا نقول لا. طب امال المراد ايه، وانا افهمها ازاي واتدبرها ازاي وافندها ازاي؟ خلي بالكم، ولو كان من عند غير الله. لو نسميها أداة شرط افتراضي. عارفين الشرط الافتراضي؟ الشرط الافتراضي يعني ليس بالضرورة أن يكون هذا الشرط قد وقع. أنا أقصد الشرط الافتراضي. يعني عندما أقول مثلا لو زرتكم لفعلت كذا، لو زرتكم، فمعناها أن هذا الشرط افتراضي ليس بالضرورة أن يكون قد وقع. ماشي؟ وأداة الشرط التي تستعمل في الشرط الافتراضي هي لو. ولذلك في قول الله تبارك وتعالى: ومن خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. من هم المأمورون بالتقوى هنا يا جماعة؟ فليتقوا الله. من هم المأمورون بالتقوى والمأمورون بالقول السديد؟ ها يلا. الذين تركوا من خلفهم ذرية ضعافا، مش كده؟ طيب، يعني يبقى الله أمر بالتقوى هنا فئة معينة من الناس، لأن الناس في الناس من لم يترك ذرية أصلا. صح ولا لا؟ في من الناس من لم يترك ذرية، ومن الناس من يترك ذرية لكنهم ليسوا ضعافا. صح؟ ومنهم من يترك ذرية ضعافا لكنه لا يخاف عليه. فإذا لو قلنا بأن المأمورين بالتقوى هنا هم الذين تركوا من خلفهم ذرية ضعافا، يبقى احنا يعني قيدنا ما لم يريده الله. لا، ده لو هنا شرط افتراضي،
يعني الكل مأمور بالتقوى والقول السديد، لكن الله يحث تلك الفئة أكثر. يعني تلك الفئة هي المرادة على سبيل الشرط الافتراضي، لأن الذي يترك ذرية وضعافا ويخاف عليهم يعني هو الذي يعني يكون في قلق، فهذا اسمه الشرط الافتراضي. ولذلك قوله كثيرا هنا باعتبار الشرط الافتراضي القيد غير مراد، لا، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، لكنه من عند الله فلا اختلاف فيه أصلا غير افتراضي على سبيل الافتراض، فالقيد أيضا غير مراد. ما أقولش قيد وأفهم ضد هذا القيد، لا. ولذلك اعلموا وفقكم الله أنه ليس كل أمر يصلح للقيد نأخذ به. يعني عندنا في قول الله تعالى فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق. يلا نشطوا ذهنكم معي شوي، التدبر يحتاج هكذا، فاستكبروا في الأرض بغير الحق. هل بغير الحق هنا قيد؟ ولماذا يا جماعة؟ هل استكبروا في الأرض بغير الحق هل هو قيد؟ طبعا لا، ليس بقيد. طب لماذا؟ لأنه لو جعلناه قيدا يكون المعنى أن هناك استكبارا في الأرض بحق، ولا يوجد في الأصل استكبار، لأن الذي يستكبر ويتكبر ينبغي أن يستكبر بما يملك. يعني أريد أن أفهمكم لماذا لا يوجد استكبار، لا بحق ولا بغير حق. لأن المسكين ماذا يملك؟ ماذا يملك الإنسان حتى يستكبر؟ الإنسان لا يملك أمر نفسه، ولا يملك نفسه، ولا يملك شيئا. فالذي يستكبر ينبغي أن يستكبر بما يملكه، فبما أنه لا يملك فهو لا يحق له الاستكبار. طيب لماذا ذكرت بغير الحق؟ زيادة في التشنيع عليهم، زيادة في التشنيع على هؤلاء. لماذا؟ لأن الله تبارك وتعالى أخبر وقال فأما عاد فاستكبروا في الأرض. ومما يزيد الأمر شناعة أنهم استكبروا بغير الحق. ماشي؟ يعني ليست قيدا نفهم ضده من المخالفة، لا، وإنما هي لزيادة التشنيع عليه، أنهم استكبروا في الأرض، ومن مدى الأمر شناعة أنهم استكبروا بغير الحق. طب هل هناك من يستكبر بحق؟ لا، ليس هناك من يستكبر بحق. ماشي؟ إذن ولم يجعل له عوجا. ماشي؟
ماشي. قيما، ما معنى قيم؟ القيم مبالغة من القيام الذي يطلق على دوام تعهد شيء. القيم مبالغة من القيام الذي يطلق على دوام تعهد شيء. بمعنى أن القرآن قيم على هدي الأمة وإصلاحها. ماشي؟ يعني الشيء القيم هو ما يطلق على دوام تعهد شيء. طب القرآن قيم يطلق على دوام تعهده بماذا؟ دوام تعهده بهدي الأمة وإصلاحها وفق قوله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ولذلك قد يفهم البعض أن قيما فهمت من ولم يجعل له عوجا. ما هو معنى ولم يجعل له عوجا؟ يعني قيم. نعم، فلماذا ذكر الله قيما مرة أخرى؟ لأن خلي بالكم يا جماعة، ولم يجعل له عوجا دليل كمال القرآن في ذاته. ولم يجعل له عوجا دليل كمال القرآن في ذاته. والكامل في ذاته ليس بالضرورة أن يكون نافعا للغير. كلام صعب شوية. الكامل في ذاته هل بالضرورة أن ينفع غيره؟ لا، ليس بالضرورة. كثير من الناس عندها كمال ذاتي في صفات ما، لكنه لا ينفع غيره. أليس من الناس من هو كامل في ذاته في الناحية العلمية الشرعية مثلا، كامل في ذاته في العلوم الشرعية، لكنه لا يفيد غيره؟ يبقى هذا كامل في ذاته غير مفيد لغيره أو غير منتفع به. ماشي. القيم على هدي الأمة وإصلاحها معناه أنه كامل في الانتفاع به، ينتفع به من أراد. فكلمة قيم تعني أن القرآن كامل في صلاحيته للانتفاع به. ولذلك هاتان الجملتان يا جماعة هما نفس معنى جملتين في أول القرآن كثير من الناس لا يأخذون باله. ذلك الكتاب، بعد ذلك لا ريب فيه، هذه جملة، لا ريب فيه، هذه جملة. طيب، هدى للمتقين،
أقصد الجملتان لا ريب فيه، والثانية هدى للمتقين. معنى لا ريب فيه تنفي الريب عن القرآن، فتفيد كمال القرآن في ذاته. وهدى للمتقين تفيد كمال القرآن الانتفاع به لمن أراد. واضح ولا صعب؟ ها؟ لا ريب فيه تقابل ولم يجعل له عوجا معنى، وهدى للمتقين تقابل قيما، بمعنى أن القرآن الكريم كامل في ذاته، كامل في صلاحيته للانتفاع به. وسنتوقف عند هذا القدر، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقني وإياكم الفهم والتدبر، وأن يجعلني وإياكم ممن يعملون بما يفهمون ويتدبرون، وأن يجعلني وإياكم ممن يتبعون أوامر القرآن ويجتنبون نواهيه، وأن يعز الله الإسلام والمسلمين، وأن يبارك فيكم جميعا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا ريت تكون سجلت يا شيخ مصطفى حتى ترسل التسجيل. نعم اتفضلوا، بالنسبة للسؤال اتفضل. طيب فضلا لو ترسلوا لي، لأني كان ينبغي أن أبثها على موقع كده وأنا نسيت خالص، فنرفقها لهم يرفعونها وإن شاء الله. طيب يا شيخ، أكرمكم الله وبارك الله فيكم وبارك الله لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.